عندنا Peugeot 301 année 2013 active، moteur 1.2 VTI، 72 chevaux، ماشية 65,000، année 2013 خاوتي. فيها climatisation، ABS، direction assistée à large و taillage، toujours vitres électriques، فيها ال capot و l'aile وال pare-chocs وال bas de caisse. موتور قالك مولاها محطوط جديدة. طلب فيها 107 prix fixe قال مولاها. السيارة راهي ولاية سطيف. رقم الهاتف 0770998733. نروحو ل Renault Clio 2 année 2001 extrême، moteur 1.65 chevaux، ماشية 243,000، قالك مولاها، année 2001. الموتور قالك مولاها ما يسخن ما ينقص. طالب 62 مليون، فيها مساعدة. قالكم عيطوا لي ونساعدكم. السيارة راهي ولاية البليدة. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل مع 0550128604. نروحو لمحبوبة الجماهير Suzuki Maruti 800 année 2011. مولاها قالك سوموني فيها 61 مليون، couleur gris، moteur 0.8، 47 chevaux. مولاها قالك الموتور ماشي 50,000. صبيغة قالك ما فيهاش صبيغة، 00 peinture، 00 froid. السيارة راهي ولاية مستغانم. رقم الهاتف 0771820185. نروح للبيجو 206 année 2002. مولاها قالك نروح للبيجو 206 année 2002، moteur 1.9، 70 chevaux، ماشية 300,000، قالك مولاها. صبيغة فيها soubassement. طلب فيها 48 مليون prix fixe قالك. السيارة راهي ولاية Alger مرغاية بالضبط. رقم الهاتف 0540438349. نروحو ل Hyundai i10 année 2012 plus. مولاها قالك طلب فيها 115 négociable، فيها مساعدة. ماشية 237,000. فيها climatisation، l'ABS، direction assistée، rétroviseurs électriques، phares antibrouillard، alarme، jantes alliage، toujours vitres électriques. السيارة راهي ولاية سطيف. رقم الهاتف 0770957672. عندنا Suzuki Alto année 2007، هذه la confort خاوتي، la boîte manuelle، essence 1.0، 68 chevaux، ماشية 208,000. فيها l'ABS، l'ESP، direction assistée، alarme، jantes alliage، vitres électriques. مولاها قالك ساوموني 70 مليون. السيارة راه ولاية Alger من رايس حميدو. رقم 0540801864. نروحو ل Nissan Navara année 2011 double cabine. هذه خاوتي سموه 145 مليون، موتور 2.5، moteur diesel، couleur noire، ماشية 296,000. مولاها قالك نبيع ولا نبدل بسيارة واحدة أخرى. السيارة راه ولاية Alger من بيرتوتا بالضبط. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 0552211317. نروحو للسيارات النفعية. عندنا Chery Juki année 2019، couleur gris argent، kilométrage ماشية 30,000، قالك مولاها، année 2019. فيها climatisation، l'ABS، l'ESP، فيها l'aile droite وال capot مبنترين. مولاها قالك سوموني 125 مليون. السيارة راهي ولاية بشار. رقم الهاتف 0660719506. عندنا Chery QQ année 2018، هذه جديدة خاوتي، موتور 1.1 essence، 69 chevaux. مولاها قالك ماشية 30,000. طلب فيها 138 مليون négociable، فيها مساعدة قالك. Les options فيها climatisation، direction assistée، radio CD، vitres électriques. فيها صبيغة في ال pare-chocs avant، في la tôle قالك ما فيهاش صبيغة. السيارة راهي ولاية Alger من برج البحري. رقم الهاتف 0559172679. نروحو لسيارة الزوالي، سيارة familiale، Renault Kangoo année 2002، moteur 1.9 في الديزل، 75 chevaux. هذه فيها la clim خاوتي. السيارة راهي ولاية البوليدة، مولاها طلب فيها 70 مليون prix fixe. قالك اللي عجبته يتواصل مع مولاها. رقم الهاتف 0675675832. خوتي، نتمنى تدعمونا بال j'aime. اللي مازال ما دارنا j'aime للفيديو يديرنا j'aime، واللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك في القناة. خلونا نكملوا الفيديو خاوتي. خوتي، قبل ما ننسى، اللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك، واللي مازال ما خبطنا j'aime يخبطنا j'aime للفيديو. غادي نجيب لكم Hyundai Getz année 2008. مولاها قالك السيارة نظيفة بزاف، سوموه 98 مليون وماهيش بعيدة. الموتور 1.4 essence، 16 valves، 75 chevaux، ماشية 392 ألف، فيها climatisation هذه خوتي. السيارة راهي ولاية سطيف من عين ولمان بالضبط. رقم الهاتف 0550915331. نروحو ل Fiat Palio Fire année 2005، moteur 1.2، 73 chevaux، ماشية 440 ألف. مولاها قالك الموتور مليح، سومه 69 مليون. السيارة راهي ولاية البوليدة. الرقم الهاتف 0560147079. ما تنساوش خوتي، اللي مازال ما خبطلنا j'aime يخبط لنا j'aime للفيديو، وخلونا نكملو الفيديو. نروحو ل Volkswagen Caddy année 99، la boîte manuelle، moteur diesel 1.9 TDI. طلب فيها 30 مليون négociable. قالكم عيطولي برك ونساعدكم. السيارة راهي ولاية Alger من باب الزوار بالضبط. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه. نختموها بسيارة الزوالي، بيجو 305 année 85، diesel 1.9، 65 chevaux. moteur قالك ما يسخن ما ينقص مولاها. السيارة راهي ولاية بجاية، سموه 55 وماهيش بعيدة. رقم الهاتف 0791659600. خوتي، نشكركم على مشاهدة هذا الفيديو. اللي مازال ما خبطنا j'aime يخبطنا j'aime للفيديو، واللي مازال ما اشتركش في القناة نتمنى يشترك في القناة. استنونا في فيديو قادم غدا ان شاء الله. راح نولي ننشر فيديوهات يومية اذا دعمتونا. خوتي، تهلاو في رواحتكم والسلام عليكم.